أنا نجوى من سوريا، عمري 17 سنة هلأ. لما بلشت الحرب انجبرت إني أطلع على لبنان. بحلم إني أكون مخرجة سينمائية. مرات كتيرة أبطال أفلامي بتكون هي عائلتي وحياتي اليومية. عايشة بمخيم شتيلة، مخيم للاجئين الفلسطينيين. قبل الحرب كانت حياتنا أحلى من هيك بكتير. ما بقى شي يعني تماما، لا البيت ولا المدرسة ولا حتى الحي كله راح وكله انتهى. بس دائما هو ذكرى جوا بقلبي. يعني أنا ما بحسن أرجع من شي، لا من البيت ولا من المدرسة ولا من حي ولا أي شي ملموس. بس فيني إني استرجعهم بخيالي وذاكرتي قدام الكاميرا، يعني لما حدا بيسألني. Hay una cosa que la gente tiene que entender. La gente de Siria no ha salido porque quiere. Ha salido porque lo han forzado a salir de Siria. أنا اسمي ميرا من سوريا، عمري 18 سنة. وصلت على إسبانيا من شي 3 سنين ونص. أنا امرأة سورية مسلمة وبدرس حاليا بكالوريا ببرشلونة. بعتبر حالي عدة أشياء، يعني ما بحب أحصر حالي بكلمة لاجئة. البابا توفى من لما كان عمري 8 سنين. تربيت ببيت فيه نساء مناضلات مثل ماما وأخواتي. لما وصلنا على برشلونة كتير حسيت حالي لازم ناضل. كتير بحب فكر بالمستقبل، ما بس مستقبلي كمان مستقبل بلدي وناسي. أي شخص مننا فيني يغير العالم من مجرد تصرف صغير. ما حلوة أبدا. لك رسمة مجد. ما حلوة. لا ولا شيء قوس، ما بعرف ليش هيك ثواني بكتشف. هلا قديش سنة؟ جوجو برأيك لكن أنا الناس حبت وظيفتي هاي بس تمام. شنو الوضع؟ وينهم العجال؟ بابا شو هالكلمة اللي بتستخدمها؟ والله بيستخدم فوكاب بموتني فيهم. ولا؟ مجودة. يا الله ما تقول هالجان. أطفال. حبوب. كاد. كاسر. أسألكم فاشل. شو عم تعملي جوجو؟ عم بشتغل بس لسه ما جنت. صفا ما عجبني وضع مجد بالرياضيات. مالها شو يا ما حب؟ بدي رياضيات، ما عندي رياضيات. Oui. نحن ما فينا نصلح العالم كله يعني، بس نحن بنحاول. ايه بس ما نحن بنحاول بس نفرجي العالم انه هاي العالم كلياتها عم تستخدمنا. ايه هلا الواحد لازم يحكي انه في لاجئين وفي مشكله وهاي العالم كلياتها عم تستخدمنا، بس نحن ما فينا نصلح شيء اذا كله عم يصير يعني على مستويات عاليه. ايه بس نحن بنقدر نبلش نحكي انه نفرجي العالم انه هيك عم يصير. العالم عندها قوه كتير كبيره، طبعا صوتهم اقوى من صوتنا طبعاً. بكتير. طبعا يعني نحن ولا شيء بالنسبه لإلهم، لانه نحن سوريين هن اوروبيين.
صح، هني عندهم الكلمة. ايه بس العالم انه يعني بتعصبه انه يا الله انه انا ماني عم بطلب مشان روح ضل عم مسافر وروح واجي وجيب جوتشي وما بعرف شو هذا. انا بدي ادرس. اكيد بدي ادرس وغير هيك. المفروض يكون في برامج هون خاصة لدراسة اللاجئين. طبعا بالاصل ما في. هي اختك صار لها قديش عم تنادي انه مشان وبيجي هذيك المره بيجي بقول لها الصغيره اسبانيه مشان اعطيك المنحه. هذا واحد قليل الادب. قليل الادب، هذا واحد ما بيحس. عن جد هذا واحد ما بيحس، لانه يحط حاله مكاننا. طبعا صار حرب ببلده وبيجي بده يطلع من بلده مشان بس انه يعيش بامان بس ما بده لا يسرق شغل حدا ولا يتعدى على حدا ولا يسرق حدا، بده يعيش بامان بس. طبعا بامان وحريه. بيجي بالاخير العالم اللي هو راح على البلد تبعهم بيعاملوه هيك. شو بده يحس؟ زبالة. لا انت حاولي تفرميهم هيك يعني حبه عرفتي؟ حبة ايه. وبيجوا بيقولوا لك السوري ارهابي، السوري مخرب البلد، السوري ما بيخلي اللبناني يشتغل، السوري ما بعرف شو عامل، السوري ما بعرف تطلع معه بالسياره نفس الحكي، بتمشي بالشارع بيقولوا لك ليك السوريين شو عملوا؟ ليك السوريين اهلنا الزباله خربوا الدنيا بالزباله. حبيت الدنيا بقدونس أنا. عبيت الدنيا بقدونس؟ انت مثل السوريين هيك، السوريين عبوا الدنيا وانت عبيت الدنيا بقدونس. بس لكن شوفها تري منيح. طيب شو رايك نبدل العمليه؟ يلا تعال، لانك بدك تهلكيني وانت تقولي لي على ايه ولا وايه ولا وايه ولا. تعال شوف. بس انا هلا عسرت خالص. طيب اوكي، طلع لك شلون بس ماما؟ ماما في شيء لسه بالسوق اسمه بقدونس مفروم. هيك فوت اسمه بريمير. هو عبارة عن ويمكن أحسن برنامج للمونتاج. بريمير شو يعني بريمير؟ طيب اسم البرنامج. يعني شو بدك تستفيدي من هذا البرنامج انت؟ المقاطع الفيديو اللي صورتها أعمل لها مونتاج. إيه؟ يعني أوصلهم بعض. ايه مشان يطلعوا فيلم؟ ايه لما تصور لقطات كيف بدك تدمجهم مع بعض وكيف بدك تعمل بين لقطة ولقطة يعني تظبطهم. فبطلع لك بس تخلص اسم هدول. لا انت فوت على هاي على هاي. اوكي يلا. Nunca no sabes onde vas. Nunca tens por. Nunca tens prou fas. Quan el vent no bufa enlloc, agafa la guitarra i canta. Porque no ha venido nadie de nuestra clase. Bueno, excepto... ¿Quieres saber dónde está? Y suenan las campanas. La discoteca. ¿Ahora? ¿Pero qué dices ahora? Bueno, ahora debe venir. ¿Y tú no vas? En una ciudad laica. ¿Pero a qué discoteca? ¿A qué discoteca? ¿Titus? ¿Dónde está? Y el sol que se asoma, No sé dónde está. preocupado por si la sombra
técnico que si puedes resumirlo en 10 minutos. Es que si me habéis dicho media hora en principio, ¿cómo que 10 minutos? Me la he pedido el tiempo. No puedo. No puedes un cuarto de hora. Bueno, bona nit. Moltes gràcies per haver vingut i per estar col·laborant. Ara us parlarà la Mira Zagur, una amiga, i ens parlarà sobre Síria. Porque es de Siria. Ella és de Síria. عاد أنا مجد أول شيء معذبتني هو قاعد تتمني أمنية. شو هي أمنيتك يا مجد؟ شو هي أمنيتك؟ أعطيني عنك. ما لك لا أنا يا الله لك شو بي أي أنا وحدة بس كل شيء بعاد عنك، كل شيء بعاد عنك. يلا ماما خلي الأب، خلي الأب. هات هدول فتاش؟ ها؟ الجاكيت يا هاتي بنزيتون. أعطيني عنك هدول. العيد بابا بعملها. أنا هو الأكيد يلا هلا فينا نطفي هلا طفي الضوء كم شمعة؟ 11 9 هدول؟ لا يلا هشنا. بدنا قداحة قوية بس هاي شو هاي؟ هاي بتنفخ نار لفوق؟ يلا. Happy birthday to you. En el 2013 estaba en mi escuela, estaba estudiando y todo, y estaba en clase de mates, y de repente, pues, el régimen libre y el régimen del presidente empezaron a luchar cerca de mi escuela y empezaron a saltar bombas a mi escuela, sin pensar que hay niños aquí en la escuela, sin pensar en nada, solo piensan en ellos. Tuvimos que bajar al ático, bueno, al sótano. Y después, o sea, había mucha gente en el sótano que no podíamos respirar. Y entonces la gente, no sé, tenía el miedo que empezaran a salir a la calle y a correr, así sin pensar. Y entonces yo salí también, pero es que no pude correr porque tenía miedo, porque estaba viendo que los dos regímenes estaban luchando y con bombas y con todo. O sea, no es fácil correr en el medio de los dos. Y claro, estaba viendo que la gente estaba corriendo y de repente pues ya están en el suelo. Entonces mi madre tuvo la decisión que teníamos que salir de Siria. Cuando vine aquí yo pensaba que puede ser que la gente va a estar en la calle manifestándose y gritando queremos ayudar a Siria, no sé qué, hay gente del otro lado que está muriendo. Empecé a hacer proyectos aquí, empecé a salir, empecé a hablar, no sé qué. Sí, había gente que sí, que da importancia, sí, que está pensando en nosotros, pero la mayoría no. La mayoría solo piensan en ellos mismos. No piensan que hay millones de personas que murieron en Siria. Y la gente que está muriendo en Siria son personas también, son humanos como vosotros y yo. مجد ساعدينا مين مجد. كنتي حابة يكون معك عيد الميلاد يا ماما؟ حسن جمرك العوير. مين كلهم؟ أنت يعني مين نحن؟ أنت يا هو أبوي اخواتك اسا. ماضي إيه عمتو إيه عمته هلا جاي. عمو عماد سبع وبنات عمي. اتمنى سوريا ترجع أهم شي لولو حلوة ونرجع على بيتنا. ان شاء الله. انا موجودة؟ حطوا لنا موسيقى هلا. انا بحط لها. اصلا مش هي بتقلب طب مجد. بشكر بشكر لا هاي لا يلا مش ايش عم تدوري هيك؟ ما بدنا غنى. ماري جبران ماري جبران. هاي شكلها شكل Rapid it girl, bam bam, come on, China, what do you
Never